أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب قل هو الله أحد ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا.
وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. جزاك الله.